السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن فانكم. اليوم رجيت لكم بمقطع جديد. قبل بداية المقطع لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. اليوم جبت لكم بمقطع عن أشياء غبية قاعد تصير مع الناس، أو ناس سووا أشياء غبية أو اختراعات غبية. بس يلا نشوف. في عندها ولد كيوت، سابته في الصالة وراحت تطبخ له، لكن مرة غريب لأن ولدها أول مرة يكون هادئ وما بيسوي أي حاجة. فالأم نادت عليه من المطبخ، قالت له إيش قاعد تسوي؟ فقال لها قاعد أرسم. طبعا الأم قاعدة تقول أوه مرة كيوت، الولد مرة كيوت ما قاعد يسوي شيء. لكن اللي صار ولد رسم على التلفزيون. طبعا ما بقول لكم ايش صار في الولد. حاليا الولد في الانعاش، امه ضربته والولد الان بين الحياه والموت. امزح ما فيه شيء، الولد بخير وبصحه وعافيه، بس انه الظاهر حرموه ودخلوه الغرفه وقفلوا عليه. تعرفوا الاجانب ما يضربوا احد، اذا انضرب اشتكي عليهم. وبمناسبه البرد اللي نحن قاعدين نمر فيه، في واحد كان طفشان، ما ادري ايش جوه او ايش كان قاعد يفكر، بس بقول لكم كيف. كان طفشان ومرة طفشان كذا وحاس ببرد وكذا، ما قال انه يخترع جاكيت يكون يدفي الجسم او حاجة، بس اخترع هذا الشيء. اخترع غطا خشم، غطا يدفي خشم. يعني ساب كل الاختراعات في الدنيا اللي تساعد الانسان انه يدفى، بس اخترع له شيء يسموه غطا للخشم. قال لك للناس الذي لديه جيوب انفية. وات؟ من جدك انت قاعد تسوي ذا الشيء او تفكر فيه؟ بس تصدق وشكله يضحك. طاري الاختراعات والاشياء هذه، ماريانا فوجيوارا ماريانا باختصار سوت اختراع. الاختراع هذا مرة مفيد للعزاب، لانه هذا الاختراع صنفوه بانه افضل اختراع يسبب السعادة للعزاب. تعرف لما تكون سنجل وطفشان وما عندك احد مرتبط فيه وتشوف اثنين مرتبطين وكذا وتحقد عليهم، هذا الاختراع مفيد لك، لأنه هذا الاختراع هو لمبة أو مصباح متصل على السوشيال ميديا. قال إنه أي اثنين سابوا بعض أو متزوجين أو أي كانت علاقة بينهم وتركوا بعض، اللمبة هذه تشتغل وبين لك إنه الناس دول تركوا بعض، فأنت تحس بالراحة إنه في فرقة أو ناس جدد صاروا زيك عزاب. بعرف أنت إيش قاعدة تفكري، أنا لين دحين ماني فاهم. شكله كانت تحب واحد او انه كانت تتزوج واحد وسحب على دين امها سيفون، فقالت والله اختراع كذا. شد على تفكيرك، بس اختراع حلو. في واحد حقد على البنات، او الظاهر انه ضرب مع بنت او شيء زي كذا، قالت لي يا حشره، فهو زعل فراح كتب هذا الشيء. شوف انا اتفق معاك انه نحن مو حشرات، بس بنفس الوقت انت قاعد تمدح البنات وتسبهم، يعني لا تمدحهم ولا تسبهم. يعني ما لقيت الا تصنف الملكات. انا ما ادري ايش قاعد تفكر فيه، بس انا اهنيك الصراحه جبتها صح، ما حد كان يفكر فيها. وثاني شيء الرجال ليسوا حشرات، هذا هاشتاج لازم نستعمله. ثالث حاجه انت قاعد تمدح البنات وتسبهم في نفس الوقت، تصنفهم من نوع الحشرات تصنفهم انهم ملكات. يعني فكر بشيء يكون اقوى. تخيلوا معايا انت رحت السوبر ماركت او البقالة او اي مكان كذا، راح تشتري مقاضي او تشتري مستلزمات البيت، دخلت ربع ساعة قاعد تقضي وتجمع كل حاجة، لكن لما رحت عند الكاشير واكتشفت انه ما في اكياس، كيف تشيل مقاضيك للبيت؟ انا اقول لك دول انتوا كيف شفت الناس كيف يشيلوا مقاضيهم؟ حيكون هذا الواقع اذا صار، لانه في تايلاند منعوا الاكياس البلاستيك والناس صاروا زي كذا. غصن او تحدي كارلوس غصن، هذا واحد الظاهر انه حرامي وهرب، ففي اليابان انتشر هذا التحدي انهم يقلدوا طريقة كارلوس، فصاروا يحشروا نفسهم في كل حاجة، في صناديق، في علب، في حقة الجيتار اللي هي اللي في حقة الجيتار والاشياء ذي ما ادري يسموها، الشنطة حقة الجيتار، ويحطوا كلابهم وسطها وكل شيء. التحدي ده انتشر بشكل مرة كبير في اليابان، واحسهم مره غبية. يعني بالله انت ايش جوك لما تحشر نفسك وسط صندوق او وسط كرتون انت قد كذا وصندوق قد كذا، فين تحشر نفسك فيه؟ كيف تزبط؟ الحمد لله هذا الشيء ما انتشر عندنا في العالم العربي، لانه لو انتشر زي موضوع كيكي وغيرها
حنجيب نحن العيد. وانا اقول لكم من جد نحن حنجيب العيد، لانه نحن اصلا ما نعرف كيف نقلد. اذا قلدنا بنجيب العيد. انا اخر حاجه بعلمكم صوره وانتم قولوا لي ايش تتوقع. فهمتوا ايش معنى هذه الصوره؟ البنت قاعده طالع في غرفتها وزي كذا. مره ما فهمتوا؟ طب انا اقول لكم. شافت فيلم توي ستوري، ابوها شغلها فيلم توي ستوري، فالبنت ادمنت للفيلم او حسبته جدا حقير. وهي صارت تطلع من الغرفه كل يوم بتصيح وتقول انا حمشي، بتقلد بطل المسلسل او بطل الفيلم ذا، فيلم ديزني. وتقعد تندس ورا الباب. البنت تعطيها وضعيه مع السلامه انا ماشيه، بعدين ترجع وتسوي عشان ايش؟ تشوف انه حقتها الدمى يتحركوا ولا لا. ما ادري ايش قاعد تفكر فيه، بس والله تفكير رهيب. البنت مره كيوت كمان. حبيت انهي لكم بحاجه خفيفه وكذا كيوت. طلب الناس اللي يشوفوا مقاطعي ما قاعد يشتركوا، فاشتركوا وصلوا لي 100 مشترك. يعني لو كل واحد ما شاء الله مقاطعي صارت تتعدى ال 100 وشويه او 150 مشاهده، طب اشترك على الاقل وفعل زر التنبيهات والجرس وانشر القناه. بس كان معكم فانكم، مع السلامه.